معاكم دكتورة نورهان خالد، مدرس مساعد الأمراض الجلدية والتناسلية جامعة عين شمس. النهاردة هنتكلم عن حب الشباب. حب الشباب من أكتر المشاكل الشائعة اللي بنشوفها في العيادة. الناس بتبقى فاكرة إنها مشكلة ملهاش حل، لكن اطمني هي مشكلة ليها حل. إيه أسباب حب الشباب؟ عادة حب الشباب بيبتدي في سن المراهقة، بنكمل لمرحلة أطول من كده بكتير. بيبتدي في مرحلة التغيرات الهرمونية اللي بتحصل في مرحلة البلوغ، بيحصل للسيدات في مرحلة منتصف العمر. وعادة حب الشباب اللي بيبتدي بعد سن ال30 بيكون أغلى شوية. بيبقى ليه طبعا عامل جيني أو وراثي. في حاجات كتير بتزود حب الشباب زي فترات التوتر والمضايقه، بعض الادويه اللي بتحتوي على بعض المواد مثل الكورتيزون ممكن تزود لنا حب الشباب. الاكل ممكن يزود حب الشباب او ممكن ياثر على حب الشباب. الاكل اللي فيه كربوهيدرات كتير او سكريات كتير ممكن يزود حب الشباب، زي الشيبس، الاكل، الشوكولاتات، اللب السوداني، منتجات الالبان. علاج حب الشباب بيعتمد على السيفيريتي بتاعته، هل هو حاجه بسيطه او حاجه متوسطه او حاجه اكتر من كده. حب الشباب البسيط بنلاقي بثور بسيطه تحت الجلد، ممكن وقت البريود او حاجه نلاقي بعض الحبوب الملتهبه البسيطه. وده العلاج بيعتمد ان احنا بنستخدم غسول مناسب بيقلل افرازات البشره الدهنيه مع بعض الكريمات الموضعيه. ازاي اقدر اختار الغسول المناسب اللي احافظ بيه واعالج بيه بشرتي من حب الشباب؟ لازم الغسول اللي انا بدور عليه لازم يكون فيه الالفا والبيتا هيدروكسي اسيد، ويكون بنسب مظبوطه ما تسببش جفاف للجلد. الالفا والبيتا هيدروكسي اسيد بيقشروا طبقات الجلد الميت، وده بيقلل ان احنا نكون البثور البيضاء او السمراء اللي بتكون تحت الجلد. كمان لازم الغسول بيحتوي على فيتامين زي فيتامين اي واي وسي، والفيتامينات دي بتبقى مضاده للاكسده، مضاده للالتهاب، وبتحافظ على نضاره وحيويه البشره. الغسول كمان لازم يحتوي على ماده البروبايوتكس اللي بتقلل نشاط البكتيريا وبترجع البالانس للبكتيريا بارير. كل الحاجات دي لازم يكون معاها مرطب مناسب عشان لما اجي استخدم الغسول بشرتي ما تنشفش وتشد والاقي بشرتي تهيجت والاقي نفسي مش قادره ارجع استخدم علاجاتي المناسبه. عامل الوقت هو عامل مهم جدا في العلاج. يعني ما ينفعش اروح للدكتور واقول له فرحي او خطوبتي بعد اسبوع يا دكتور شوف لي حل. ما ينفعش. علاج حب الشباب من الحاجات اللي بتاخد من 2 ل3 شهور عشان الاقي نتيجه مرضيه، فدايما ندي نفسنا فرصه، ما نزنقش نفسنا للاخر. كان معاكم دكتوره نورهان خالد، مدرس مساعد الامراض الجلديه والتناسليه جامعه عين شمس.